السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب يكون الجميع بخير. كل سنة وانتم طيبين ويعود عليكم الأيام باليمن والخير والبركات. النهاردة هنعمل مع بعض كفر الأنتريه والركنة والصالون الباجير، وكمان هعرفكم على القماش ده بيتجاب منين وأسعاره ايه، وكمان طريقة حسبة الأمتار بخطوات بسيطة جدا. تمام، ده القماش القطيفة الليكرا. تمام، و انا جبته من مكان اونلاين، من واحدة صديقة على الفيسبوك اسمها دودي هوم. بتبيعه بالمتر. تمام، وفي كمان لو عايزين بالاتواب بتبيع بالاتواب. المتر رخيص مش غالي. تمام، وعندها كمان الكوشن ده برضو بيتباع بالمتر. ده بيتعمل كوشن للانتريهات او الركنة. ده الجزء ده بيبقى تقريبا 45 في 45. المتر فيه 6 وشوش، برضو مش غالي، تقريبا سعره 35 40. المتر فيه 6 وشوش. انتي ممكن حضرتك بتعملي الوش الواحد وبتبطنيه من الظهر بقطيفة بفرو بقماش تانية بافتة مثلا وتحشيه. وطبعا لما تجيبي حاجة زي كده بالمتر وتعمليها عندك هتبقى ارخص كتير جدا من الجاهز، وهتبقى سهل اللي انت يعني تشيليه وتحطيه وتغسليه. وكل سنة وانتم طيبين، وانتم عارفين رمضان بقى بيحب الحاجات الجميلة دي. تمام، فانا هقولكوا دلوقتي كمان القماش حلو جدا وخامته حلوة جدا واسعاره حلوة. هو عرضه تقريبا متر وستين. تمام، القماش ده جبت اللي هو النبيتي والكافيه والجنزاري والفضي. ده بصوا، ده القماش الليكرا القطيفة اللي بيمط جامد. تمام، زي ما انتوا شايفين كده اهو. بصوا المطة بتاعته حلوة جدا. تمام، وهتبقى مريح معاكي كمان لما تعملي وتغيري كفر الانتريه وتجدديه، ويبقى كمان علشان يستحمل الاولاد بقى والحاجات دي كلها. هقول لكم كمان اللي يحب يعرف المكان بتاع دودي هسيبهولكوا في الوصف. مثلا اللي عايز رقم تليفونها يبعتلي. انا كمان عندها بتبيع الاستك وبتبيع كل حاجه والسوست وكل حاجه. ده الصالون اللي هشتغل عليه. ماشي، انا هاخد المقاس بالطريقه دي، هاخد الطول ده. تمام، خلاص، وهقول لكم هنعمل بيه ايه الطول ده. تمام، دلوقتي مثلا انا افتراض عندي الكنبه ديت، انا هرسمها مثلا دي كنبه او انتريه او ركنه او صالون ايا كان. تمام، هي الحسبة واحدة في جميع الشغل. دي بحسبة المصانع. ده الشغل ده بتاع المصانع، الناس اللي بتشتغل عليه عن طريق المصنع، يعني في شغل المصانع. تمام، بياخد من هنا المقاس ده بس. تمام، او من تحت يعني زي ما انتوا عايزين. باخد من الجزء ده للجزء ده اللي هو زي ما انا وريتكم في العلامة الصفراء اللي كانت على الصالون اللي فات اهو. يعني ده مثلا الوش بتاعي، باخد كده، باخد من الجنب هنا، احط هنا مثلا 2 سنتي وامشي واخد 2 سنتي من هنا في الدخلة بتاعت الركنة او الصالون او الجزء ده. خلاص، ده مثلا لو الصالون ليه دراع واحد او دراعين، فانا هقول لكم هنحسبها ازاي. افتراضا مثلا عندي الكنبة دي عرضها 2 متر او طولها 2 متر. تمام، فانا هضربها في 3 اساسي. يعني هنقول 2 في 3، ده اساسي، ده شغل اساسي. دي بقى الكنبة كلها هتعمل 6 متر. عندي مثلا دراع كبير واحد بس، فهضيف ليه نص متر. تمام، لو عندي دراعين للكنبة هضيف كمان ليه نص متر كمان، يبقى الحسبة كلها هتبقى 7 متر. تمام، فانتوا الاساسي بتاخدوه اللي هو مثلا طول الكنبة في 3 اساسي. خلاص، ولو عندك اليد كبيرة بتضيفي نص متر زيادة. انا عندي حتة القماشة ديت كانت فايضة، فانا هوريكم عليها بس كده. تمام، بطريقة القص ازاي والقياس ازاي. افتراضا مثلا انا عندي اهي القماشة اهي، انا باجي من عند البرسل. تمام، البرسل اهو هنا، واقيس الطول اللي انا عايزاه. مثلا انا عندي 7 متر، فهقيس 7 متر قماش. خلاص، 7 متر قماش ده كده هقص من عند البرسل. يعني كده 7 متر قماش وهقص بقى. خلاص، بعد كده هجيب القماش دوت وهتنيه نصين. تمام معايا، هتنيه نصين. هخلي البرسل من تحت ومن فوق. ال7 متر هيصفوا 3 متر ونص. هخلي الجزء في برسل تحت وبرسل فوق. عرض القماش 1.60 متر.
تمام. عرض القماش 1.60 متر، وفي ساعات بيبقى في اتواب عرض القماش فيها 1.70 متر او 1.80 متر. تمام، بس ده مش متوفر كتير، يعني هو اللي موجود في السوق الاغلب 1.60 متر. خلاص، فانا هتني القماش كده زي ما انتوا شايفين. هيبقى البرسل معايا من فوق ومن تحت. هوريكم كمان على زي ما انتوا شايفين كده اهو. هوريكم على قطعة من الورق هشرحها لكم عشان تفهموا اكتر. انا افتراضا مثلا انا معايا اهو دول 7 متر، الورقة دي كده دول 7 متر. هاجي هقسم الورقة دي نصين، 7 متر هقسمهم على 2 هيبقوا كده بالطريقة دي. يبقى هنا 3 متر ونص وهنا 3 متر ونص. هنا يبقى ده مقفول، عندي جنب مقفول و3 اجناب مفتوحة. تمام. الجنبين اللي فوق وتحت هيبقى بورسل، فوق وتحت هيبقى بورسل. تمام. والجنب المقفول اللي هو ده، تمام، ده اللي هيبقى فيه جنب مفتوح وجنب مقفول بتاع تانية القماش. البورسل هيبقى من تحت والجناب هي اللي هتبقى من اللي هي فيها المطة هتبقى من الجنب. تمام. هقص هخيط حرف ال، هخيط حرف ال، هسيب جزء من تحت. تمام. هو ده اللي هحط فيه الاستك. هتني بعد ما اخيط حرف ال زي ما انا وريتكم كده في الورقة، هتني الجزء دوت وهدكك فيه الاستك. خلاص. اللي مش فاهم اي حاجة يبعتلي في الكومنتات وانا هشرحها له بالتفصيل. بعد ما بخلص وبخيط وبركب الاستك بيبقى بالطريقة دي، عامل زي الكيس بالظبط. كيس متخيط من 3 جوانب او مقفول من 3 جوانب وجنب واحد بس اللي مفتوح من تحت. كيس عادي خالص. وبعد كده بدككه بالاستك زي ما انتوا شايفين. بركبه على الصالون وهيبقى بالشكل ده. تمام. والكراسي اهي، دي كراسي الباجير، بيبقى بالتركيب بالشكل ده. وكمان عملته على الركنة. هنا انا عملت المدافع دي، ده مدفع بيتحط على الكنبة من الجنب. انا دككته من تحت هنا. تمام. وحطيت له استك، ومن تحت عملت له زي ما انتوا شايفين كده لميته يعني هو يعتبر زي قطعة قماش مستطيلة، قفلتها من الجنبين ومن هنا قمت ربطاها وحطيت فيها الشرشوبة دي، وعملت كفر الانتريه بالطريقة دي. تمام. باللون النبيتي، وعملت كمان من اللون الكافيه ده كفر الانتريه نفس المقاسات بالظبط. شفتوا؟ فيا رب الفكرة تكون عجبتكم وسهلة وبسيطة بالنسبة لكم، واي حد عايز اي حاجة بعتلي في الكومنت. شكرا.